استغفر الله، والله انا كارثة على بالك. يا ودي تقول راه في الجنة تاع هنايا. البلاد هذوك هو حتى تقلع لك خمار في البلاد، لا ما قلعتلكش الخمار. الراجل هنا شو ها calme. والله تقول نضربها بغات صافي ما نص. والله غير والله الناس ماشي يعوموا، كنصيب واحد برك يدير لي courage ندخل. راهي راه بارد فيما شوية. هو برد الحال، هو هذاك السخون شوية خفيف هذاك المليح، ماك تشوفي بدي ميموش كحل طاره وها وين. واحد قال لك احنا تقول رانا في عذاب القبر. هاي منا كي داير الرايس ها. لا مس. اخترتها هذه. ها ودي مليحة، حلو هذه. لحمه نيشان الرايس. والله لا كويس، انا نقول لك هو. بصح اللحمة كاع. هذيك هذه ها هو ذي مليحة. هذه stylish تاع الرايس، هذه تبع style وكذا. واحد قال لك ستاك. يا ودي بصح الشعب الجزائري ثاني يبغي صوالح، يا وكان تكمل له كل يوم كيما هكا والله غير دار لكم محتوى وتبدا تخلص من التيك، يبغوا صوالح هذا. ودي هو احنا لما شناش هنا وين نشوفوهم ربك. والله العظيم الرايس شو نطلق عيني جي وين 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 وين، هاي شو دقيقة برك الرايس عطاتك. ها وين شو هذا راه صرف تليفون وين فيه وين شوم كاع جاك دير. هذاك راه سبونشي هذاك ولا؟ هو مش كي ما طاقوش كاين الحال. هذاك شامبو يدير في وسط الروشيه. والله خراو. والله غير مازال تدير بتصاور هذه هي الرايس هذيك. لك راه يعمل فيها. صح علامة بس. الراحة والاستراحة الرئيس. والله الراحة والاستراحة. كاع يجوا شابين ما كاش كاع ربك شينا فيهم. هذه ربك زين كيما هذا يمشي وحده وعلاه. يمشي وحده هذا اذا ما جا تجي تشوف من هي. هاي بيكالا. السوق الله اكبر نركبوا فيها. دي تاعك ولا تسرق فيها؟ عاودي ما سرق ما والو، هنا تقدر تسرقها تطلع بها للدار ومن بعد تقاريها normal تاع الحبايب. مجاو هذا نقش هذا الرئيس. Hi brother, how are you? Are you happy for this? Speak I will not speak in English. Spanish. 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 ¿Qué tal estás? ¿Todo bien? Todo bien. ¿De dónde eres? Guatemala. Guatemala, a venir aquí a vacaciones. Así es, bueno. Muy bien, primo, muy bien. Aquí estamos con gente, ¿sabes? Hacer una saludar. Gusto. Gusto, gracias, primo. Venga, venga, gracias. هذا منهم الرئيس. ودي مليح مليح. هذه بالروح هذه. الرئيس قريب الرئيس. مليح. شوف الخواب زيد النص. شوف الاخ وزيد النص. قال لك شوف الخواب زيد النص. ايوا شوف الاخ وزيد شوية. بنام. هذه غير 6 دقيقة تشوف. هكا بيبان ستاك HD فاهم؟ بات ربك ولا ما تزوديش. ما تزوجيش. حاول مثلنا حواج. لعبوا شوية بالو مع الحبايب. راك تروحوا لواحد الجهة من غدا الرايس جعل ربي تشوف ما يبردش الحال. ربي يحفظك. الله غالب. ربي يخلق ويفرق. ويسهل الجميع. اخويا قيس نلعبوا معاكم شوية لعبين. ربك انا وحده كيما هذيك même نهار الحساب والعقاب نقول لها انا نتعذب في بلاصتك. نروح ندخل للجنة انا معليش نتعذب في بلاصتك. راني مغموم واه. كيف ما تنغم في بابا.